هذا وقت غريب اللي قاعدين نعيش فيه الحين، اللي الناس في البلد اللي فيها الكثير يحسون إنه ما فيها شيء، لكن هذه بلدي، أحلى بلد. تعالوا نستكشفها سوا. وصلنا الحمد لله إلى المطر اللي بنتكلم فيه. أهلا إسحاق، كيف حالك؟ شانك؟ الآن الفري دايفنج إن شاء الله اللي حنا جينا عشانه. حبيبنا عمار الجبري، أهلا وسهلا، تشرفنا. شوف ما شاء الله المكان شلون، كأنك في بيتك وانت تدرس مروق. العافية. طيب عشان كذا احنا عندنا الاوراق هذه فيها تعبئة البيانات. احنا خلصنا النظري، اذا نوقع في يوم النظري لا قدر الله حصل احنا ما خلصنا الدورة في الايام هذه، نجي بعد اسبوعين، بعد شهر، بعد شهرين، اي مدة زمنية كانت، اعرف انا فين كنت واصل وايش الاشياء اللي خلصتها وايش الاشياء اللي متبقي عليها. ورقة الموت، اذا مت رجعك شيء اكيد هنا هذه. معكم اخوكم اسحاق الفارسي، مدرب الغوص الحر من 2017 تقريبا. محب جدا للمجال البحري وبالذات في مجال التدريب. من خلال 3 سنين الحمد لله حصلت انجازات شخصيه وطنيه على مستوى الشخصي وعلى مستوى الخليج، يعني حتى في مجال الغوص الحر. نبذه تعريفيه بسيطه جدا بحريه هذه. اهلا وسهلا. عشان كذا احنا جينا لك انت. الله يعطيك العافيه حبيبنا. احنا الان جالسين نعمل فازلة صح؟ طيب عضلة الإجابة الحاجز تعتبر عضلة كبيرة في الغوص الحر لما بنعرف من خلالها عمار سنة ثالث ما يتحرك. طبعا اول جزء الاكاديميك سيشن اللي هو اللي علمنا فيه معلومات اكاديميه، بعدين بريثنج هذا اهم شيء التنفس، اوكي، بعدين بكره في المسبح في البول، بعدين اليوم الاخير الاوبن واتر. حاول قدر الاستطاعة اعمل سكان على جسمي، ارخي رقبتي، راسي، اكتافي، صدري. طبعا انا اتكلم واقع تجربه، وانا صغير في المسبح 30 ثانيه 40 ثانيه مره، لكن هنا بس اليوم عشان سويت تمارين صح، عرفت التكنيك الصح، بالله كم دقيقة و47 تقريبا، وجدا مرتاح جدا مرتاح، ولسه مش الليمت تبعك يعني، فعندك إمكانية أفضل من كذا بكثير إن شاء الله. طبعا أغلب المحلات بتوفر لك 5 أنواع 8 أنواع 10 أنواع من النظارات، تختلف بألوانها، تختلف بأحجامها، تختلف بأشكالها. تأكد إنه إيش أفضل واحدة فيهم بالنسبة لي هو اللي يختاره، هذا من ناحية كيفية الاختيار. طيب نشوف كذا. شاف طول الوقت ماسكة في وجهي، لما سبت الشفطة راحت. تشعر بس الآن ما تعطيها نفس الرؤية الصحيحة. هذا الشغله الثانيه، هاي الثالثه. هذا النوع ما يتم تفضيله من خلال الناس اللي مرة بيكون نحاف في منطقة بالضبط اهو ما يعيقنا عن الحركة بالشكل ده. إذا كان هنا حيصعب علي عملية التنفس الاسترخائي وما حقدر آخذ نفس كامل بشكل واضح، وإذا كان تحت بزيادة هيعيقني. يا سلام، هيعيقني عن الحركة. أول الناس نتعلم كيف هنا الناس المتقدمة. Day 1 خلص. Day 2 جاني خبر على الجروب مش حلو، خلينا نتصل على المدرب عشان نقول لكم هاي. صباح الخير يا مرحبا. صباح، كيفك حبيبي، شو اخبارك؟ الله يسلمك ويعافيك. والله الاخبار يا طويل العمر، النادي مقفل بكبره، امس ارسل راجل سعودي. واو كسرت، شو شلون الماء دخلت. كنسل اليوم طيب، واجلنا لبكره ان شاء الله. ان شاء الله منها يفتح المسبح ومنها يهدى الموج في البحر، فان شاء الله خير. اهلا جدة بلد. اللي وراي البيت هذا سكن في الملك عبد العزيز قبل 46 سنة،
عمر البيت. تخيل 4 أدوار تقريبا 40 غرفة. راحوا رحال في رجعتها مالي أمان، الحزن فيه وجدت مال، رحمة بها يا من خذيته يا حبيلك. أول شيء صباح الخير. صباح النور. داي 3 وصباح الخير. صباح الخير. تأجل اليوم الثاني لكن هذا نبي نعوضه إن شاء الله بالمسبح إن شاء الله. كيف حالك؟ All is good؟ ما شاء الله كبير المكان. أول يوم كويس. مهارات المسبح دائما تكون سهلة وبسيطة، وما يطلب مننا إتقان المهارات 100%، لأن الإتقان في المستوى الأول تقريبا شبه مستحيل أو مستحيل بالأصح، يعني يحتاج منك وقت. يعني في المستوى الأول نتعلم المهارات بطريقة صحيحة، إيش الصح إيش الخطأ، ونطبقها بطريقة مناسبة وكويسة. لو مارسنا على المهارات هذه بشكل دائم يصير إحنا وصلنا للإتقان. موضوع كتم النفس، كيف نكتم نفسنا في الموية، اللي هو امس احنا او قبل امس عملنا في الكلاس، كان بطريقه انه ننام على ظهورنا ونتنفس وما في شيء على وجيهنا، ناخذ ريكفري والكلام ده. اليوم حنسوي نفس الخطوات بالضبط، ولكن احنا وجيهنا في المويه، لابسين نظارات، لابسين سنوركلات. حيكون عندنا آلية تنفس ثابته قبل كل كتمه، اللي هي انفاس استرخائيه، بعدين انفاس كامله، بعدين بعد الكتمه نعمل ريكفري. لكن كيف الطريقه في المويه حتختلف. كل اللي عليكم تفكروا في اشياء ايجابيه، اشياء كويسه، سواء كان خيال كان حقيقه، اللي هو يعني هذا دائما ينسينا موضوع الارتباط، الاعراض القطع التنفس. كيف طريقه الزعنف عندنا؟ دائما الضربه تبدا من هنا، من بدايه الرجل. الجدار اخذ يدي اليمين للجدار وابدا الف جسمي هو بالشكل هذا، وقدر الاستطاعه ارجع حوضي اقرب شيء للجدار. بعدين رجلين الاثنين في الجدار، مش من الزعنفه، من الكعب. بعدين ارفع يدي اهو. ايش اسوي؟ ادف نفسي. ليش يدي فوق؟ مقاومة اقل واختراق للمويه بشكل افضل. صار مهم انك اول ما تشتريها اذا كانت ازاز تحرق الماده الزيتيه، صح ولا لا؟ مزبوط. حلو. عشان ما تضبط، عشان الكوتش بروفيشنال هو اللي حيسويها كمان. يس، وعشان اذا ضبطت علينا ما حنقدر نشوف نستمتع كويس. صح. حاجة نتعلمها الريسكيو، كيف تنقذ واحد. تحتاج تاخذ دورات اسعافات اولية وغيرها، لانه ما انتهى الموضوع مجرد انه يمكن شخص فاقد الوعي. في النهاية، نهاية اليوم الثاني من التدريب، وبكرة إن شاء الله إلى البحر. See you there. صباح الخير. اليوم الرابع بس فعليا في الدورة، اليوم الثالث، اليوم التطبيق، اليوم تسبح كذا ما معك معدات ما معك شيء. كيفك؟ اليوم الموعود، اليوم البحر ان شاء الله. إن شاء الله. توكلنا على الله، بسم الله. ايجو كوك. اهلا وسهلا. الحمد لله 12 سؤال صح. يا راجل الان كله صح. ايوه ما شاء الله عليك.
من زمان ما جاء أحد 25 صح. حبيبي يا قرأت الكتاب. أنت قرأت الكتاب أكيد كذا ما شاء الله. أنت كذا شكلك كنت بتطلطل على عبد الله كثير. بس كم سؤال؟ واحدة أوف. لا تقول. عندك واحدة؟ أوقات الراحة ممكن هو يرتاح 5 دقائق أنت ترتاح دقيقتين، يعني البنية الجسمانية تختلف والأعماق تختلف. تمام. إذا كنت أنا وياه إذا هو ارتاح 3 دقائق أنت ترتاح 3 دقائق. إذا ارتاح دقيقتين ترتاح دقيقتين. بس لازم يطلع معي. هو مو بس برا المويه. أوقات الراحة على سطح المويه عند العوام ووقت التمرين. أوقات الراحة فترات الصوم. أيوه مش في الجلسات الخارجية. أنت الحين الآن على العوام تتنفس. هو غطس غطسته وطلع أخذ 10 متر وطلع ارتاح دقيقتين ونص. أنت أخذ 10 متر وطلعت ممكن ترتاح دقيقة واحدة جاهز لك، مو شرط بالضبط زي ما هو يرتاح أنت ترتاح. اوكي الان وقت الغوصة ان شاء الله. هذا رايحين. خليك بالاسلوب يا حبيبي خليك. المهم حبيبي انت. على اساس ان الحبل ما يتشربك جوا، لان الحبل عندي 90 متر. لو عملنا العقد بطريقه صحيحه حيتشربك وحيكون صعب نفتح ثاني مره. كيف العقد بالطريقه غواص حر. After 2 steps, I lost my balance. And you know, that's when the colors started to change. إذا عجبتكم الحلقة ادعموني نستكشف سوا.